الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الله الرحمن الرحيم مالك do this part مالك okay Alhamdulillah again الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين yes do it again الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Allah Allah mashallah very well